لك خوش، الوطنية موجودة وراح ننام على المبردة، بلكي تبقى مشتغلة وما تطفى، بس تطفى سوي بينا فلك. اوف، ايه، لا، طفت الوطنية، هسه المولد راح يسوي بينا فلك. خلنا نروح اشغل المولدة. والله تورطت بيها، لو ما مشتريها احسن لي. كل ساعة وحامي، كل ساعة وما بيها مي، والنوب مي ماكو هنا بالقرية، لازم اروح اجيب لها من الشط. اشتغلت، اي هي هاي، شفنا الدين بيها دهن. خلنا نشغل الجوزات واخلص. اوف اوف. يلا اشتغلت القرية، وكل من قاعد بصف مرته ومشغل المبردة وقاعد، واني ناني محموس حمس، والصوت هذا مسوي بيه فلك. استغفر الله يا ربي، خلنا نطفيهم. طفيتها عليهم. والله خلينا نشوف راح شي يصير، شي يسوون، وين يروحون، وين يجون. اوه، جانا هذا ابو سعلوچه. اقول لك والله موتتنا، كل ساعة نطفي المولد علينا، سوي لك سالفة، لا تظل كل ساعة مطفيها ومشغلها. هسه شو تريد انت؟ غير هي طفت حمت وطفت مي ماكو، جيبوا لي مي، سحبوا لي مي، لموا من هنا من البيوت وسحبوا لي مي على مود ابردها. وانا ايش علي بيك؟ انا اريد مولدة تشتغل، ايش مطيك ايجار لو مطيك فلوس؟ يلا راح اشغلها، واذا عطلت عليكم انا ما علي. والله يلا كل من يريد على راحته. ايه لا من مطينك فلوس، ما تريد بيها وخلاص، لا تظل تسوي سوالف. ايه يا الله، خلنا اروح انام على المبردة احسن لي. هاي المبردة بس كون هذا الكلب ابن الكلب ما يطفيها علينا. هاي الملكة حبيبتي القلب مالي نايمة على المبردة، شلون هذا الكلب يطفيها عليها؟ استغفر الله يا ربي، خلنا نام احسن لي. انا الكلب ابن الكلب عم طفاها، خلنا نروح له. شني؟ كل ساعة مطفيها علينا، والله موتتنا تموت. سوي لك سالفة. اقول لك المولدة حمد راح تقوم، واذا قامت شلون نقعدها؟ ما ادري، اسوي لك سالفة. باوع تسوي لك لو لا، لو افلش تفلش. دروح، شو تريد تسوي سوي، فلش تفلش، مو يا مال خلفوك. اوه صارت هيك؟ اوكي اصبر لي، اصبر لي بعد روحي، اصبر لي. الو بعد روحي، هذا ابو المولدة مالتنا سوى بينا فلك، اريدك تفجرها تسوي بيها فلك. ايه فجرها، هي يا الله. لا يا رب اكو طيارات، صارت صدق السالفة، والله صارت صدق، انا اموت بيها، اموت بيها، بيها لا. طبعا كمل هذا اليوم من اليوميات الكلاشية، واتمنى عجبكم ونال اعجابكم، وانتظروني على مقاطع جديدة وحلوة وعلى جميع الالعاب، مو بس كلاش اوف كلانس، لين اشوف السالفة صار بيها ملل. فاذا عجبك الفيديو انطينا لايك، وما اريد هاي السوالف مال ما حلو، وهاي اذا ما حلو ما مجبور تغلط بالتعليقات، فدوى لقلبك. اذا عجبك انطينا لايك، واذا ما عجبك انطينا ديسلايك، وانا راضي. وانتظروني على يوميات جديدة، واذا كنت ما مشترك بالقناة فدوى لقلبك اشترك، على مود افتخر بهاي الناس اللي جاي تشترك وياي بالقناة. في امان الله.